من غير حاجه. يبقى حزب النور حزب النور حزب النور ما يعملوش حاجه في حزب النور. حزب النور اتكلم بقى كويس. يبقى احنا نعرف ان السلفيين دول اخذوا مبدأ على عاتقهم لن يرجعوا عنه ابدا. نحن ضد المواجهة، نحن ضد المواجهة. اي مواجهة احنا ضدها، اي مواجهة احنا ضدها. يوم ما كانت الانتخابات في عصر حسني مبارك بينزل فيها بلطجية الحزب الوطني، كانوا بيقولوا ممنوع الانتخابات عشان كان فيها ايه؟ كان فيها مواجهة. ايام الثورة عشان كان فيه مواجهة كانوا ضد الثورة. بعد ما الثورة خلصت والمواجهة خلصت فهم ينزلوا يسقفوا للايه؟ للثورة. النهارده لما الثورة ما تمتش ونزلوا الناس يكملوا ثورتهم بقوا ضد الثورة، لانهم دلوقتي في مواجهة. هو عايز ايه؟ عايز كده ينتصر وهو قاعد على السرير، واخد بالك؟ هو قاعد على السرير وهو قاعد في الجامع، وبعد كده يقول لك ايه؟ يروح. يعني انا اقول لك على حاجه، قاعد مقنع الشعب كله ان هو يطبق الشريعه وكذاب. النهارده انا عايز اسال سؤال، هل التطبيع مع اسرائيل شريعه؟ هل التطبيع مع اسرائيل شريعه؟ مش شريعه، واخد بالك؟ طيب هل ان انا اروح واقول اتفاقيه السلام، اتفاقيه الخزي والعار، دي اتفاقيه انا ملزم بيها ويستدل عليها بحديث النبي يقول 4 من كنا فيه منافقا خالصا ومن كان فيه خصلة منهن كان فيه خصلة من النفاق حتى يدعها، ويقول لك اذا عاهد غدر اقص عليه. يلبسون الحق بالباطل. اسرائيل دولة محتلة، اسرائيل دولة محتلة. انا هقول اسرائيل دولة محتلة. واجب في الدين دفعها، واجب في الدين ايه؟ دفعها. الدين بيقول فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم. مش انا اروح افتح له سفاره واقعده هنا واجيب له سفير واديله غاز واعينه واوفقه على ضرب اخواني. خد بالك، ان كانت واحده هنا بس تتعرف ولا ثلاثه بيناقشوا اخوان بيتركبوا ركوب هناك في فلسطين من اليهود. انا يبقى هم بيركبوا اخواتي، واخد بالك؟ وانا اطبق معاهم وانا معاهم اتفاقيه السلام وماشي الاتفاقيه واقول ده شرع. ده كذب باسم الشرع. فمجلس حزب النور والسلفيين هم جماعه ضد المواجهه ويبرروا جبنهم ده باسم المصالح والايه والمفاسد، واخد بالك؟ يقول لك المصالح والايه والمفاسد. كاميليا شحاته راحوا هناك وقفوا هناك قدام كاميليا اللي بتتراكب، واخد بالك؟ كاميليا هناك بتتراكب ماشي، وبعدين يجي يقول لك ايه؟ المصلحه يا اخوه ان انتوا ترجعوا. وبعد ما يرجعوا ويوم ما ابو اسحاق اترفع عليه قضيه قامت الدنيا وما عادتش. يوم ما ابو اسحاق اترفعت عليه قضيه قامت الدنيا وما عادتش. يعني ايه؟ وانا اقول لك على حاجه، وهو انت لو بنت ياسر برهان اللي غابت كانوا قعدوا وما راحوش، والله العظيم لو بنت ياسر برهان اللي تاخدت وما يعرف هي فين ما كان قعد لها واحد. ولكن دول ما دام الامر بعيد عنه يبقى ما تعرفش الاخوان كانوا بيتصاروا ولا لا؟ بالك انت بتدخلنا انت بتدخلنا الحوار تاني ليه يا بيه؟ هي بتدخلنا الحوار تاني ليه؟ انت عايز ايه دلوقتي؟ يا عم ايه؟ الاخوان زي ما اليوم المجلس العسكري مع عمر سليمان، واخد بالك؟
الخرق اللي انت ما جاش. واحنا لا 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 مين انت تتصاوي؟ مين انت؟ مين انت؟ انا عارف روح. هو دلوقتي لما يروح انت كنت فين حضرتك؟ انت تسمع؟ يلا